والله شيء يضحك. تحكيوا على الجزائر انا باش تتقلب والجزائر باش شيء. مخاكم مسوسه، مخاكم ما تفكرش، خاطر اللي يفكروا غيركم. تحكيوا بحكايات تدو تحلموا كي منام تاع تارز. الجزائر راهي قويه، الجزائر راهي عصيه، الجزائر راهي اقوى من فرنسا تخدم فيكم، واقوى من اسرائيل، واقوى من امريكا. عندما تجي باش تمس الجزائر، الجزائر ما تمسوهاش، ما تنجموش تمسوها، وتموت الفكرة في مخكم قبل ما تمس وقبل ما تجيكم الفكرة باش تمسوا الجزائر ولا تمسوا تونس. شنو هذا؟ شنو سوريا تعاند تونا حتى نحن نعمل؟ ما عندك ما تعمل، ما عندك ما تعمل، باش ما نقولش كلمة أخرى توجعكم وتوجع الناس اللي تسمع. ما عندكم ما تعملوا. تونس راهي عصية والجزائر عصية، ونحن رانا ملقحين، والمخابرات نتاعكم اللي تخدم فيكم والإشاعات والكذب والتبلعيط، الناس الكل فايقة بيكم والشعب التونسي كله فايق. وبالتالي اركشوا وشدوا بابوشتكم، الخط اللي مش يقع لكم مرة هذه ما عادش فيه حساب آخر بخلاف حساب العصا الغليظة. المرة هذه بخلاف القانون العصا الغليظة. الشعب التونسي سيقف لكم مع الجيش والديوانة والبوليسية والأمن صف واحد. تونس ستكون على قلب رجل واحد ضد هالأوباش هذه والأوغاد اللي يحبوا يحرقوا البلاد واللي يحبوا يدخلوها في فوضى. نحن على استعداد باش ندافعوا على كرامتنا وعلى حياتنا وعلى أولادنا وعلى إنسانا وعلى أرضنا وعلى ثرواتنا. اللي أنجزناه في طيلة 5 سنين هذية لم يكن يحلم به التونسي. تو تحكيوا على تونس توك مظلومين وكذا، عندنا نحن مساجين سياسيين كما تحكيوا انتم، ما تعرفوش السياسة. تقول روحك معارض، من ليك معارضة؟ المعارض السياسي الوطني هو اللي يبحث عن المصلحة العامة ويبحث عن الخير العام، مش يبحث يمشي يلوش مثل يرمي روحه في أحضان الصهاينة وفي أحضان الصبيحية متاع فرنسا إلى آخره باش يجي يضر بلاده ويجي. ماكش بلادك، ماهيش بلادك، ما تضرهاش، ما عندكش الحق وماكش توصلها باش تضرها بلادك. أقول قولي هذا، وراو كما نتكلم أنا توا ونحكي هكا كما كل أفراد الشعب التونسي، رانا على قلب رجل واحد. ترميو في الرماية على قيس سعيد، قيس سعيد عمل قيس سعيد خطير، قيس سعيد هاز الراية التونسية، قيس سعيد هاز يمثلنا الناس الكل، أما نحن هما اللي طردناكم، ونحن هما اللي خرجناكم، ونحن هما اللي انقلبنا عليكم. الشعب التونسي هو الذي انقلب عليكم وانقلب على دستور 14 جانفي 2014، هو الذي انقلب مش قيس سعيد. قيس سعيد أنقذ الموقف، الأستاذ الرئيس قيس سعيد أنقذ الموقف ومنع حمام دم، أما كنتوا باش تمشيوا فيها. تو تحبوا ترجعوا للشعب هذا اللي رفضكم واللي رفضكم واللي خرجكم من برا واللي حطكم في الحبوسات. مش قيس سعيد حطكم في الحبوسات، انتوا في منكم فيكم تحطيتوا في الحبوسات وباش تخلصوا ويلزمكم تخلصوا اللي عملتوه كله، لازم يخلص. اموال الشعب لازم ترجع، والكرامة تاع تونس لازم تترفع لفوق. نحن عندنا سيادة توا، والسيادة في تونس للشعب، ولا سبيل الى انكم تخموا في التخمام هذايا. راكم حكيكم فارغم وراكم باطل، وانا نقولها لكم من فم المليان، راكم يستحيل باش تلقاو خبزه على قد فمكم في تونس. ما عادش، انتهى، كليتوه الخبز وكليتوا الغنيمة، انتهى. توا المحاكمة والمحاسبه، وباذن الله تعالى تونس ماشية في الطريق الصحيح، وما عادش باش نذكركم، خاطر التاريخ مش باش يذكركم. التاريخ ما يذكرش ناس كيفكم انتم اوباش، ناس اوغاد. التاريخ يذكر ناس تدعي الواحد ولكنها غلطوا، اما انتم ما غلطتوش، انتم اجرمتم، انتم ما غلطتوش في حق تونس، انتم اجرمتم في حق تونس ويلزمكم تخلصوا. والله اكبر، وتحيا تونس والمجد لتونس وللشعب التونسي. اللي يجيب الارهاب لحدا تونس ولا باش يهدد به تونس نخلو له الخيمة تاع والديه. كل. الشكر والتقدير لعمي تبون. انا نقول ديما عمي تبون خاطر الراجل هذا نحبه للامانه، وربي يحمي الشعب الجزائري ورئيس الجمهورية الجزائري. وهذا ان دل التصريح نتاعو يدل على المحبة واحنا كالشعب الجزائري والشعب التونسي احنا شعب واحد. هذا يشهد التاريخ، تاريخ، احنا عندنا تاريخ. أعجبني في كلامه. أنا ما فهمتش علاش هو قال التصريح هذا، حبيت نفهم علاش صرح وعلاه قال الكلام هذا. يا أخي لقيت اللي ثم شكون يهدد فينا بالإرهاب. يا أخي هو جاوبه قالوا نخلي له الخيمة، هو ماهوش باش اصلا باش يخلط باش يعمل خيمة، ما يلحقش باش يعمل خيمة. احنا الشعب التونسي عندنا مؤسسات أمنية وعسكرية من السلك الحرس الوطني، الشرطة، الجيش، ما يلحقش باش يعملها الخيمة حتى باش تتهدى عليه، ما يوصل لهاش. جربوها، ما لحقش الأمن ما يشيلهم، يلقى الشعب سبق، الشعب الأعزل، الراجل في بنقردين يجري وراه فوق السطح، هذاك متسلح الإرهابي، والمواطن أعزل ما عنده حتى شيء في يده ويجري في جرته باش يشده. ما نسمحوش احنا في أرضنا وفي عرضنا وفي بلادنا، ما يلحقش باش يوصل يعملها الخيمة. هو باش يعمل خيمة، باش يتجرأ وينجم يعمل خيمة، ما ينجمهاش، ما يوصل لهاش أساسا. ربي يحمي تونس والناس هذوما اصلا ما يستحقوش انه واحد باش يوصل يجاوبهم، ما يستحقوش خاطر جربوا ما نجموش، جربوا على جميع باش انهم يدخلوا لنا الناس، ما ينجموش، ما ينجموش في ظل الدولة الموجودة وفي ظل قواتنا المسلحة، ما ينجموش، ما ينجموش. احنا عندنا امن وعندنا جيش قوي مشهود له، ما نجمش حتى حد يتسلل لتونس او انه باش ينجم يوصل حتى ان يخلط باش يعمل خيمة، مستحيل. هو ما ينجمش يعملها حتى باش تتهدى على راسه، ما يخلطش باش يعملها. ربي يحفظك عم تبون، وربي يحفظ الشعب الجزائري ويحفظ ويحمي جميع الشعوب العربية يا رب العالمين. ربي يحفظ تونس، ربي يحفظ تونس وربي يحميها، وكل الشكر والاحترام والتقدير.